أحضان جبال كسلا حيث تقسو الطبيعة في كل مظاهرها، رياح الهبباي التي تلامس في سرعة إيقاعية السفوح والهضاب فتحدث ضجة وصخبا منغما كما لو كان من فعل أوركسترا الكون. الموسيقى فيه موزعة للحرارة اللافحة نغم والرياح تعوي في صخب. في هذا الجو القاسي أطلت قصة حب خالدة تاجوج، أرق وأنبل قصص الحب في التاريخ. الخبر شنو؟ خبر الحرابة اللي عايز تقوم. الحرابة؟ وهاج محالي تقتل المحلة. يقتل المحلة؟ أصله وهاج يتقدم لأبو تاجوج، وأبو تاجوج قال له تاجوج مخطوبة. قصدك للمحلة؟ هي المحلة. بقطع بايدي وبجر بالفاس وبزرب بيتك الباقي مزار للناس. يا بلالة مصارين التلن يباس، انت ريرة جبل كسل المقابل القاش. يا جناتوي شدوا حيلكم النهار روح. كما شدينا حيلنا ما بنحصل وش السوق. فزقت محلك، يلا شدوا حيلكم يا رجال. هوي قبامنا، انا مستعجل قبل المحل يربط يفضل. وهات تاجوج ما معاه، حتى لورود البير منعوها. هذا
انا اتبخر بالشتة ولوك العطرون اتغدى بالبرد. ولا يهمك يا جميل، ولا يهمك يا جميل، بس نظرة نظرة يا جميل، نظرة يا شعبة قلبي، انا يا شعب يا قلبي، قلبي يا جميل قلبي. هذا روح خلو يا بامنا خلو، خلاص عقوكم سرح وراهن. كان بالخاطر كان الزول شال برمى في راسه براهن، وكان علي انا اتفن وسيط في تكل وعوس معاهن. من الدهن الصيد الفمرح شريكه، ايش عركك قدامي في فراش؟ والله نعم العقل، ما ترى ناس العقل كاتلين الجداده وخامين جناها. جناها ديك ديك انا يا اخير ما تكون جدابك. يا ناس يا ناس اطروا الموت، اطروا الموت. عسى مالك طارينا المقطوع الطاري ده. هو محمد معانا ما تخشانا، بلا نجيب سيرته واقح فينا ورا وقدام خطيب. انت ما عندك كلام سبع منازل الموت والنار؟ اصلك بتطرى جنة ولا نعيمة؟ الجنة فيها نعيما لا له حد ولا له عد، ولا في زول سمع به. انا قريته، انا قريته، اسكت عندك عد. الجنة فيها الحنبك، وفيها اللالوب، وفيها الدوم، وفيها النبك. تجم قرايتك. الجنة فيها كل ما تشتهيه النفس، فيها الفواكه، وفيها الحور العين. أقيف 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 لي أقيف لي أقيف لي، بس شفت الفواكه دي خلها براها، بس أقيف لي في شوية بعات الحور دي. أها شوية بعات الحور دي من نصيب منه، من نصيب من صلى وقال يا الله. أتاريك ما خاتي كان تقعد قوم وكت وبدون وكت، تاري كم رنق لي واحد تنفيهن يا ابو الامور. اديني حق تصليغ عند السيف بدور اخذ عشان الوليدات. سمع ابام هاك امسي قيد. ايه واحد اثنين ثلاث اربع سبع ثمانية، وين خمسة وستة؟ انفعوك في الاخر. لا لا اخوي، اكلوا اخواني اتحاسبوا تجار. سبعة بابنا هاك. اي كذي. الليل بقطع في الحطب بيدي، وبدرب بيتك الباقي مدار للحي. يا بلالة مصارين الحركة الشي، انت ريرة جبل كسل المقابل الصي. صح الغرام سلطان، منو البيعوي ده؟ ظنيته عاشق ده المحلة، قلبي تاجوج قلبه تعلق. تاجوج تاجوج مالا تاجوج مخديد الناير البدر اللي لبسوه ضفاير. تاجوج صيدت قبيلة الحمران، ما مثل مثل البنات. البنات كوم وتاجوج براقو، كلهم مخلوقات من طين. إلا طين التاجوج من عجوة وعسل، وطين باقي البنات جالوس. عرفت يا كبروس. والمحلة الزاد محلة فارس وشاعر وسيد قريش وكريم، وتاجوج تاجوج بتخال المعلم، والعين ما بتعلى على الحاجب بتعلى. والمحلق ذاته ما شبه تاجوج ولا من مقام. والمن مقام منو؟ كون راجلا فقر وتخين. زي منو كذي؟ كون مثل انا ذا. انت؟ ايوه. انا الدابي الدفان ساكن الرمال شكاك الرجال. والله بس زي ما قالوا الجبل مكشوف على وجهه رقبتي. الله الرقبه اللي انت شايفها معوجه دي بعيون البنات سمحة وطويلة. روب كلام ده خلو. حاضر. انت يا ابامنا ما تبقى له واسطة يا ابو تاجوج، تبقى له واسطة. انا ابقى لي واسطة؟ اي باقي الراجل جارك، وقالوا الجار بعز الجار، وكمان بارك الله في من جمع راسين بالحلال. وانا سيد قريش. انت الرجال ما بهمها القريش،
بتهمها سترة الحال. من في هنا البتاب القرش وترضى بينهم البرش؟ فيهم عينا فارغة. بنات الرجال صح بدورنا المهلة، لكن ما بشتة في السهلة. الزول براه. هوي المزاح خلوه. أنا كنا نسالم على المحلق ونسأله مين حاله. المحلق يهور فيكم ويشبه معاكم في الفريق. أرح محلق دبايوة. مرحب حباب أبام. محلق دبايوة كتيوة. مرحب حباب. محلق سلام. مرحب حباب. وهاي سامعك بتبكي وتتوجع. شنبيك البي خلو ليه. لا لا حوى كركري. ما حوى ظنيتها بدعى بلاي. ما هبدعى بلاي اكيد خميس. ما من الهايفات بزينة البنات مكملة الصفات. نصحت لك على المحلق الغرام خلو ده ضربا طويل وشوكه غزير. ايه طول الضرب ما بغلب المشاي ويكل الشوك بطاعن الحفيان. صح كلامك صح على المحلق. الشوك بطاعن الحفيان والجوع بيقرض الجعان والمحلق حامد سيده شبعان ورويان. اها يا جماعه كم مره اجي نعش الوليدات ما كنت فارق. اها اقعد اخوان عن اذنك هالمحل. اذنك معاك ابام. عن اذنك هنا يا جماعه. اذنك معاك ابام. ودعتكم الله. ودعناك الله. المثل بيقول المحلق الحشاش يملى شبكته ست من كم بوجه خلقه من جبار للسعر المعلق نظمت كركارة. هلا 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 يا ود حزونة. هلا هلا نظمت كركارة. الليلة ليك الليلة ليك الليلة ليك يا ريا ستات البديك النيا في بالي الورد والشيا والثالث المرار النيا. الليلة لك يا أم سعد يم فاطرا بريق الرعد يا ليلة من عيني بعد النسوان مالي نواعي النسوان مالي نواعي مالي نواعي النسوان مالي نواعي النسوان مالي نواعي النسوان مالي نواعي مالي نواعي النسوان مالي نواعي. والعاقل يمد كراو عليه قدر برش وابو تاجوز ذاته ما راضي به. بشوف كلامك فيه عداوه يا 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 منو. نسيت اسمي انا ابو فاطمه. يا بنت فاطمه بنت منو. فاطمه بنت فاصعني يا ملقط بتلامعني يا تبيع. رقبته يا علم رقبته. عاد راسه راسه يا وعاد وعاد راسه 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 يا وعاد راسه راسه الرقبة يا واحد الرقبة الرقبة يا واحد الرقبة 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 يا واحد. وهاد راسه ايوه راسه راسه يا واحد وهاد راسه الرقبة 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 يا واحد وهاد الرقبة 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 يا واحد وهاد الرقبة الرقبة دي الرقبة دي يا واحد راسه راسه يا واحد راسه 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 رقبته يا واحد وهاد رقبته رقبته يا واحد وهاد رقبته وهاد رقبته. الرادة والرادة يا محلق ربيت القتال ما فيه راجل رجع. انت الاخوخة ده قرب هنا مالك بتاعي راسي واجعني. عشان قولك ان القول القول قول الله. عيد الكتب انت ابوك يا لسانك الطويل ده انا ببلع لي سامع. أي سمعت خلاص مش اشتهيت أمك بالحيل أشهد.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله. لا راحة في الدنيا ولا فرارا من الصوت. سمعت بالمنكر؟ أي سمعت بعنود دابنا. سمعت بالمنكر؟ يطرشني؟ يحلني الحلة بلة. يا درو قالوا عليك؟ قولوا طاير لا تصدقوا، ما ناس الزمن ده المزين بقى بسيط والحوار بقى فقير، لا تصدقون، في شان المزين بقى بسيط والحوار بقى فقير، منو اللي بيسوق الحميل؟ الراجل هجمك وغلبك وضحك فيك البنات. مالك يا سبع الرجال الليلة الفضيحة متابعاك؟ البنات بتضحك أم مالين شمتاني؟ كفى كفى كفى. لكن يا ود الفريق أنا بحلك منه بس الصبر. تعالي الليل في الليل في البيت. السلام عليك. مرحب حباب طاهر. كيف حالك؟ مرحب خاطرك. اشوف ناتي دي الوجه. خاطرك معاك. قصه الصعيد الشاتيه نسم وضحكتها في البنات سروا وتبسم. محلك ايش اللي بتسوي فيه ده يا اخي؟ انت ما عارف عادة القبائل وخاصه قبيله الحمرات ما بده بناتهم للعاشق اللي بيشهر غرامه ويغني له في الوديان. خلاص قلوب انقسمت بقت ما فيها رحمه. قبيلتك بترحم المسكين قاعد في الرقبه، لكن اللي بيلحق يتكلم فوق شرف بناته ما بيرحموه. للعاده من قديم الزمان. اهو كيفين الحل؟ ما في حل غير انت تخلي الغنى وما تجيب اسم تاجوج قدام زول. انا عارفه خالك محمد ود علي راجلا كريم وزعيم القبيلة وعماد قومه وحاشاه ما طماع وما قصده ماله، لكن قصده سدورة الحال. ما في راجل أصيل يرفض النسب لو دخته إن كان ما هاتك عرضه بالغنى. أها قلت إيش مو ما الغنى ده بخليه. أنا عارفك عاد كتر خير، لكن مو أنت. محلك كان ده حالك ما اظنك تخلي الغنى. اسكت اسكت وليم حسك، احنا داخلين على البيت. انت ابقى على روحك عشرة. اها ودعتك الله. لا عليه الحلف ما تمشي الا كان تدخل معايا البيت تشرب معايا القهوة. سامح وكمان بالمرة اسلم عليه الوالد. سلام الوالدة، كيف قيلتي؟ من محلك كيف حالي؟ مرحب مرحب حبابة جنيان. حبابك يا ولدي كيف حالك؟ الحمد لله. كيف حالي؟ معلق عافية. أحمد الله إلا خيك ده ما مديني العافية. كمان يا والد أنا تدخلني شنو؟ وبراك أنت منو جايب لنا المصايب؟ يمه
والله ما اسكت. الطاهرية هو صاحبك وما هو غريب وما في سر بندست منه. في شنو يا والدة؟ ان شاء الله خير. خيرا وين مع المحلك؟ قدر ما قلت له اترك سيرة تاجوج ابى يسمع كلامي. مو عيب يا ولدي؟ عيب يا والدة، انا برضو ما سمع كلامك، لكن قالوا الغرام سلطان. لا تقول كده. غرام؟ شنو اصل الغرام؟ بداه المحلك؟ الزول قدر ما يريد يحافظ على عادة اهله وقبيلته. صدقيني يا والدة، انا تكلمت معاه، لكن حلف لي بحياتك يخلي الغنى. ما المحلك ولدي عارفاه وما بخلي الغنى. اه والدة، وحاتك انت دي وفداك بحياتي، تاني ما اجيب سيرتك. ما قلت لك يا والدة؟ سمح الله يا هديك، لكن دايرة تقولوا شنو؟ لكن شنو يا والدة؟ كده خلوني نجيب لكم القهوة. القهوة ملحوقة، انت رايك شنو؟ في شنو يا ولدي؟ تقومي معاي حسي نمشي على ابو تاجود. حسي دي؟ قالوا خير البر عاجله. هيا يا يوم، والله كلام طاهر ده بالحيل سمح. كيف عاد ما سمح؟ اها قلت شنو؟ حسي عجنة ده جابك عشان تقول لي كدي؟ ابدا والله يا والده، انت براك جبت السيره. والله انت اولاد الزمن ده. سامح ان نشرب القهوه. اقعد يا والده، انا بجيب لي. كلام فارغ يا ولدي. بس يا عم محمد. لا بس ولا حاجه، نحن ما بنخلى عاده جنوننا. نحن ما عندنا كلام عشق وغرام. محمد اخوي كلامك سمح ورايك صايب، لكن دي اول مره نجيك فيها. فيشان كدي انا ما عاوز كلام في الموضوع ده. تب نحن ما عندنا مساله عشق وغرام. يا عم محمد انا قلت لك المحل خلاص تاب وخلى الغنى والوصف فوق تهجوج. بعد شنو؟ بعد ما خلاص بقينا ونسى في وسط الفريق علي الطلاق. لو ما المحل قد اختي كان عظامه ما يتلقن. كتر خيرك يا محمد اخوي، انت معروف اللي بتدور وبتسوي. ابوي محمد، نحن التب ما بندور لك الشينه. ان كان المحلق ما تاب وعقل، نحن والله ما كنا تعبنا روحنا وجينا لغايه عتبه بابك. يا اخوي ان كان سبب الغنى اللي بيقول ولدي المحلق ترى خلاه، الا ان كان في سبب اخر. حاشا حاشا يا عشقتي، انا ما عندي سبب اخر غير ده. وتاجوي أنا ما داير لها واحدة أنا خير منه، بس يتوب ويعقل. عليه الطلاق يا عم محمد، المحلك تاب وعقل. المحلك يا عم محمد ود قبايل ود خاله، ونحنا ما بنعرفه خير منك. عشان كدي في شان خاطرنا قول خير، قول خير، قول خير يا عم محمد. أي قول خير، قول خير يا أخوي. الولد ولدك والبيت بيتك، وياك الشايل الحمل من ابونا ما لكن ليت ولا مليت. كده اشربوا القهوة، القهوة البركة يا بنت. ها يا ابوي جيب البركة. خليها يا ابني، يبقى كبها انا. اي قول خير، قول خير يا جمل الشيل. المحلق يا هو ولدي الوحيد وبدور افرح به وقبال ما اموت. قلت شنو يا عم محمد؟ والله ما عارف اقول لكم شنو. قول خير. اي قول خير يا عم محمد. انتوا عارفين انا لما كنت بقول لكم داير وداير وداير، انا ما طماع وما قصدي مال، انا بس كنت داير اعجزه، وكمان ما داير اكسر خاطر ولدي المحلك كسرة الخاطر حارة. كتر خيرك يا عم محمد. معروفة فيك، حاشاك الطمع. اها عم محمد، كنت قلنا خذي اشيل الفاتح. دو دحين قلت للولد خلى الجن والغبل بيسوي فيه. محمد اخوي نحن جايتنا كترة وكلامنا طال، طلبتك بالنبي قول لنا رايك. ان كان ما عندي خاطر عندك شوف خاطر الطاهر. يا عاش يا اختي، انت خاطرك في العين
وخاطر الطاهر في الراس. انتوا دخلتوا بيتي حرم كان طلبتوا رقبتي دي، اديها ليكم. ابشر بالخير، ابشر بالخير يا عمي. انت جيت ادخل نط هنا ثاني هنا ثاني هنا ثاني هنا ما اكتب في الحكايه شنو؟ اقعد هنا اقعد ود البحور علمني ما في زول علمني هصدق هصدق يا ابو الحليب خط البياض يا وهاي خلي الوضع يصدق سامح كدي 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 رزقك بكوم جبال جبال اللي بين وضان طرفين زرايبك وعشاك منقول بالقدح لكن يا ولدي شايف عقلك فارق سرح صدقتي فارق من يوم ما فارق الدرب تاجوج زيد البياض يا وهاي الراجل فقير وعاته غلب الفلاتي قصدك وسلبك ده عارفه يا بنت الشيخ بس قولي في شيء جديد الودعة الكبيرة اتلصقت في الودعة الصغيرة والودعة الصغيرة اتحشرت بيناتي ابشر بالخير يا مرة انا قلت لك داير كلام جديد ما تحرق دمك وتطور نفسك ما فات شي وكمان بتقولي ما فات شي تجوج وفاز بيها المحلك حلمني ما في زول علمني اصدق اصدق قلت لك ما فات شي هس بطلقه ما خلاص عميان ومسكوه عكاز تاني ما فكها قلت لك دي طلقه ارقد قفا وين ما طلقه كمان الوضع بكذب قلت لك غلطك بقضاه ليه ان طلقه باخوي واخوك حقا دمه وين ما طلقه ان بقى عمرك ردب سمسم المحلك ما بخليك Ha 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 ha
قلت لك دي ما يشم منها. لا يا حسرة على الدنيا وعمايلها، ناس يصحوا من نومهم يلقوا كومهم، وناس يعرسوهم ويهنوهم، وناس بلا سبب يطلقوهم. هيك ما الدنيا غدار، المثليان عديلة وأصيلة، مقصلة ومفصلة، يعرسوها في الشتاء يطلقوها في الصيف. الله يضرك، الله يضرك يا ولد باير يا طليق. ما عندك صبر انت ترجيني الخريف؟ القهوة دي جهزت والبنت لها سحبة حفرة الدخان. يا تاجوج تاجوج يا التايا يا بنت التايا ستهن القهوة بردت يا ستهن وست البنات تحدهن. أصبر إن أكمل دايك راسي. سامي جيب الصندل والمحلب والزبات والمسك والجلاب، تعالي كملي دايك راسك هنا. مالك يا ست البنات؟ قمت من حفرة الدخان، راسي واجعني. بس يا هون سحروا أولاد الناس بسم الله. الأعمال دي خلوا الخرابات وبقوا يباروا حفرة الدخان. وليه خلوا بناتهم يلعبونا؟ طيارة ده كدنا بخري. لا بني جام مريح، ألا بني آدم مريح، ولا ود باير مريح. الله يجازي محني، كلامي كله مزاح في مزاح. اخرجي اخرجي يا عيني يا عنية يا كفرين يا هون سحروك. اخرجي بالحرب قديتك وبالدرجة تلقيتك، عين الفتى شق الوطة وعين الصغير في السما تطير، وعين العزبة وعين الرجال اديت الجبال. اخرجي اخرجي تخرج روح واد باير. واد باير شن دخلوا؟ اسكتي تدخل فوق كوفرة الحول المايل المتمايل كعب العمايل، ما يتراجل الا فوقي انا. شحط الله عليك يا ود باير، تبرت فوق الله اكبر. معلش باكر يجيك ود الحلال. ها الزمن ده فوق ود حلال؟ ليه؟ الخلق ود باير ما خلق غيره. والله انا مستهلي بس عريس. الله كريم. ان شاء الله كم بعيد بس اللي. الصبر. انا ما موجعني طلاقي براه. موجعني كلام الناس في الطلاق اللي حصل بسرعة ده. أحييه هدخل فوق ود باير
ملقاط ما يطلعها. بشوكة يا ست تهين؟ قالت بشوكة الحوت الا بتنبلع الا بتفوت. كده خلي واد باير في حاله، جيب الواد احسن لينا. الواد حمدك زين وجاب لك المحلق ود عمتك الفارس. قريتها يا امك اسمها البنات. انت امك اسم ليك؟ دحين بدوق تاني يا تاجو. بتدوقيه؟ ها المشتهي بلي لا تتوب عفن يندفن. باري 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 يا امك خدي مرتو. اه وباري راي كده الرسول خلينا فيه ونستك حقت عرسك انت. اه يا النبي قول يا حكي. بس يا ست ابوك المحلك جاب الجماع والبقر والضام مراح هات مراحات. اهو تاني حصل شنو؟ ما حصل الحصل ست هين. هاي نعم اسهم حلوين. منو ده؟ هو همنا بتعرفيه؟ النبي يجيب اسمه خايف الهوى يقسمه قلبي يا ستهن. تعال اسمعيه يقول تك تك تك. سلامة قلبك الرهين عرفنا بحالي حتى المحلق مثلي سمعت ليه اسمي قلبه غنى والدوبات احل فيه وحاج شيخ وحواره. بحواره؟ هاي ما تضحكي بعبد خشمك. اريد يا يمه شيخي لحق بعيد فكاك الضيق أقدخل البقرة في اللي تزيد. حلفوا يا بيت حيران شافوه بعيون وسمعوه بإذنين ضرب الموية وجاب لبن الطير. الحقني وفزعني. هل سعدت هنا وشيخي هناك في بلد شايفك بتسوي في شنو وسامعك بتقول في شنو شعرك قلبي كلبل. أمرق الكرامة ليه شيخي؟ بمرق ليه الكرامة كان بقضي لي غرضي؟ كيف ما بقضي لك غرضي؟ أريد يا يمه شيخي لحاق بعيد فكاك الضيق. إلا غرضي قد شنو؟ دايراهم شي ليه يروقوا فيا؟ يرجع الراجل ده ليه بيته؟ دي مرقت من الصباح وليها هسي ما رجع؟ هاي غرضك ده أنا حورته بقضيه ليك. بس أمرق البياض ليه شيخي؟ بديك عتوت. فارت عتوت. أمه وأبو يا كافي البلد. الوطا غلا ولا المطامير خلا. انا سمحت من شيخي قال البياض مزوج ازواج ازواج يعني مزوج ما فراد سخيل وسخيله وديك وجداده وخروف ونعاجه. خلاص بديك تيس. والتيس ده بيبقى وحيده معاه معزه يفتح الله. طيب الله يديك عليك. تنكبك المسرح. سلام تعجوز. سلام بنت الكرام بنت العزاز. الكل كده بإحسان. حباب اخوي وين قيدت الليله؟ سجمي السكن ده لما فيك وين؟ لا ما في شيء الا اولاد الحرام ما بريحوا. في واحد اشعل في حطمنا النار. يا توفي يا اولاد الحرام ما هم كثيرين اظنوا. هاي بس كذا اقلع هدومك بيت. فيه ده انت نسيت امي قلعتني منك مرتين وان كان ما ابوي بريدك كان بيقى علينا الفراق ده لابد. بس قول لي كنت مع منو ولا ده سهم مني؟ لا سهم منك. ايه من البديل سهم منك يا ست البنات؟ حوا وال حوا بعدك حردة الولاده. بتقولوا ده صح ولا الرضايا اللي؟ اين انت شوف غيرك؟ اريت ما اشوف النور تاني. انت تبري العشاء. تسلم الله شبابك يا تعجوز. ان شاء الله الداعي للمرسال خير. وقت غيابك طول انا قلبي رجع.
خاف علي تعجوز. المفتى خاف عليه حليلة كله ما هي. احفظك الله ورعاك يا بقة العسل الروية. أفر اللي جبنك مالك فعل وطول ضفاير ويقود وإدني قريب ودناي البعيد لبلوده. كملت الصبر فوت كل حدود ويا رب يا كريم في قربه لي يزيد. قهوة بول دهب والموية من توتيل، الموية من توتيل وصنعة ايد حبيب في عين ليه بشيل. صنعة ايد حبيب في عين ليه بشيل وجلسة معاه لحظة في الجنة ما لمسي. تاجوج وين انت؟ صار حفيف حسيتك، صوتك جميل. انا ظنيتك صار حسيت ناخ. لا تظن، مرات الظن بيجيب المح. انا ظني فيك كامزين كتير، اريتك تعرفيه. قدر شنو؟ سلك سلك قدر الله ما خلق. من بيتين؟ من قومة الجهال ونحن صغار. مين بيشهد لي؟ كله غريم، هم بجمالك ذوقت الهلاك ووصلت الآخر كله عشان خاطري. وتاني؟ اشهد العدو الغار عليه قبيلتنا، يومك اتبعتينا فيه كاشف راسك الزغري. شوف لك شاهد آخر. أخوي دمر قاصدنا. لا يعرف كيد الرجال إلا الرجال، ولا يعرف كيد النساء إلا النساء. بس دل عليك عمله ولك عليهم لا قروش لا من تدفي. الله يبرد حشاك بالبتريدة. بالتشير لا تنسي المحلق بيمشي بالدربة تحت للقنيص وبرجع بيدرب البيل وبيغش السوق بيدرب السديرة وكل خميس بقيل في وادي السلمة. أرقد قفا، أنا كل شي عن المحلق خابرة وأنا مدبر كل حاجة. وأنا مدبر ليك قروش كتارب الحيل. المحلق بيرجع بيدرب البيل. ودى الفريق حبابك عشرة. مرحب حباب حاجة نفيسة. خاف ما عرفتني. كيف في دولة ما عرف حاجة نفيسة؟ بنت البحور قبيلة الحمران كلها بتعرفني كده. خد تري ودعك ده، باقي ودعك صعب. الودع ده وقته، تعالي في البيت أنا ماني فايقة. وحات البريدة كانت تقعدي.
اها خير. كدي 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 رزقك مكوم جبال جبال. قلبي البضان تارسين زرايبك عشاك ما نقول بالقدح. لكن يا ولدي البنية مورقة قهرت بالله يا ولدي. الراجل وقف حداك وعادة مو براه المثل كتار عادون. قهرت بالله يا ولدي. الراجل فقير وعاتي وغلب الفلات. كتب البنية وعماها وخلى قليبة يرقص وبيكتب لغيره ما بتدور. والبنية دي يا ربي البنية مشامة الشغلة بالك. مشامة الشغلة بالي؟ اي البنية مشامة نستك ومرقت من بالك. لكن قدامك كدي تتمحلس ليك النفس طماعة يا ولدي. لكن انا من زمان خليت الزواع والحواء. سجم خشمي سجم خشمي سجم خشمي. الف روحك وبعد بعيد من الهايفات الزايعات وشوف لك بالحلال هضية وقضية. مالو الحلال شين قال يا ولدي. وهمني البنية مشامة. أنا طول عمري أيام حوامتي وزواعتي ما عرفت لي مر عندها شامة. يمكن عرفت لك واحدة ثانية بنات الحرام كتار. ولا يمكن ذول الشراء. ما عندي البيت أشرب ولا بقنية ولا شربوا. اها سمح وكده كله ما فيها ما لم تابع الراجل ده. بري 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 اديته الخلا اديته الخلا اديته الخلا. اها وشين في تعال البنية ومشامة. بنية صغيرة وجميلة ونايرة ومتبرة وشامة تلمع فيه. تلمع فيه شنو؟ جيبها بقى. الجمال منفوس يا ولدي. بنية صغيرة مطبوعة ومتبرة وشامتها تعرفي. مرقة هي وفزع مع البنات. البنات؟ ايه فزع. اجي ناديها. سامح اجي سامح. بنية صغيرة نايرة ومتبرة وشامتها تراي فيه. النوت اللي عرفتهن شي الغريب ما فيهن واحدة عندها شامة في وشها ولا في جسمة ولا في سجمة ولا في رمادة. فاطمة همت عجوة نحيل نورة مشليخ ما فضلت إلا لا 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 تهاجوز شرفيت أن تاكل النار. وأنا النار ما أكل ضلوعي. جيت بين الشك واليقين ماني قادر أتهم تهاجوز بالباطل وماني قادر ألزم الصبر مشان من كثرة فيدي لتهاجوز وبشدة خجلة مني. ياسة عيني ما شافت في السماء إلا من هنا ولفوق. أنا خلاص خلاص قربت أجن. أنا جنيت وش المحيرني وش المحيرني كثرت النقل كل يوم. يا رب رب تعالى مني اللي بتحول لغيري لازم كرهان داري لها سبب المروقة من البيت. ما قالوا المرأة إن كان رادتك تم حصياتك إن كان كرهتك تبغى لي حسناتك. بلاد الحرام كثيرين والعروق هملة مشتتة والفقراء مالين البلد. الله يقطع الغرام ويقطع يوم
كنت عازب ابغى اطيب النجم براي سويته في نفسي. بشد واركب عليه جمل لما كنا وفريق وتريف عليه بحزم ما تنا بتبع جلال قبل ما المرسنا وبالود نور امشي ليخ وين من اهلنا بشد واركب علي جمل البشارة وفريق وتريف عليه بحزم التياري بتبع جلال قبل ما علم حكاري بلود نور امشي ليخ الليلة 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 طاري وين ماشي؟ بعد اذنك لحق لي ضجعت كبدتها حاره. قلت لك تعال اولا بتبادئ او في وعدك اظن بالدايره داير الطلاق. الطلاق؟ اي الطلاق؟ وش جاب الطلاق؟ انت حلفت تديني بطلب اطلب بالنجوم اطلب بالذهب اطلب بروحي. لا تحاول المحال تاجوج بنت خالي يرضيك تعيش مع بنت خالك وليتك بلا حبيب. لا حاشا حاشا وكلا حصل المقدور القدر كان حصل بعمل البصر. شن قلت؟ انا قلت شن؟ انا جلب التعيس سويت بيدي وفي كلمه مزاح قليت غميدي في اطراتهم قبيل من حر رشيدي تاجوج بتلقت يا خمل زيدي. قلت لك شن قلت؟ الحكم القدر تطلب الناسيه الزول كان وعد قول الوعد يوفيه. قلت لك شن قلت؟ انت طلقانه. مالك؟ ان شاء الله خير. خير وين؟ انا ماشي ليه بيت ابوي. فين براك بتمشي؟ وين المحله؟ المحله روح للغابه ما اظن نرجع الليله ثاني. ان شاء الله ما تعوجك. امشي جيب لي ناقه. نشرب طالما انت هنا نشرب للصباح. محمود يا محمود تعال. السبب الخلاني امسك دير وفارق الغير لفحة الفركة والنسمة العقاب الليل. والله لكن الداعية دي كلامه صح بالحيل. والداعية؟ ايوه انت نسيت كلامه؟ كلام شنو؟
ما قالت لك المحلك بيطلق تاجوج وانت حلفت تديه 200 ريال قشلي؟ الدين خراب كفاش شالته. اي كفاش شالته، لكن المرة دي مرة مسخوطة. يا هاج عمل حسابك منها، شراني المرة عمل حسابك. علي ولد صغير وما كان قاصد يسوق الجمال عشان تزرع في حرم الرشايده، دحين اطلب لي السماح من شيخ محمدين. الامر ده متروك لشيخ محمدين، كان داير الغرامه ده من حقه، وكان داير يعفى امره عند الله. الامر امرك يا شيخ علي، وانا راضي بالتحكم به. ولدك أهمل جزء إهماله حكمنا عليه يدفع 5 جمال غرامة لشيخ محمدين، وإن شاء الله المسألة دي ما تتكرر منه تاني. أنا راضي بالحكم يا شيخ علي، لكن عشان الصبي صغير أنا عفيت 5 جمال مني هدية، بس أرجو زي ما أنت أمرت ما تتكرر تاني. بارك الله فيك يا شيخ محمدين، نحن واثقين من عفوك. بارك الله فيك. الله يبارك فيك يا شيخ. بارك الله فيك يا شيخ محمد. بارك الله فيك يا ابني. يا شيخنا علي وهاج وهاج لقينا مطعون وميت فوق الغابه. لا حول الله لا حول الله. يا دقنا. نعم يا شيخنا. امشي شوف الحافل هناك شنو، وشوف وين صاحبه ادروب. حاضر يا شيخنا. ادروب؟ أدروب ده شفنا ما بيجي في الغابة دي. بتقولوا بشنو؟ أنت بتقولوا بشنو؟ يا شيخ علي أدروب هسي دي شفناه جاري دخل جهة الغابة. الله يستر ما يكون سواها أدروب. ولا سواها المحلك. أصله غريمة. شهر 30 صباح وليلة لتاجوج رافض الكلام. الله يكون في عونه في عون المحلك. يا ربي وين المحلك؟ في القلا ولا أكل المرفعين؟ تستاهل الكسير ورمي الدروب يا مبخر الزنات غنم الحلوب.
قلب الشقيق شايل الهبوب وحزفو من يصيح بالليل وقت الكروب. ما تستاهل الكسير كسير ورمي التراب يا مبخر الزينات وتر الرباب. صندل شقيق بحر العباب وقديما قديما مشيت الريل ما بشي التراب. شنو يا دروب؟ تقتل الراجل وتفج والمرأة العجوز ست الوجع كاتلة ما لا ذنبها شنو؟ وكمان تحرقها بالنار ما بتخاف الله؟ أنا والله العظيم يا شيخ محمد ما قتلت ولا زول، وأنا قادر أقتل لي جدادة لما أضيع لي روح بني آدم. الله يضرك يا وحاج. والله ما خليك إذا أنت أخوي إلا آخذ بداوي. إيش يا بس؟ إيش يا بس؟ ما تخاف، نحن بنقتص لك حقك من أدروب، ما تخاف، وكان ثبتت عليه الجريمة نحن بنقتص منه. يا دقنا يا دقنا، أجمع مجلس القرية. حكمت محكمة القبيلة
بتبرئة أدروب من دم أهاج ودم الوداعية، وأطلق سراحه حرا. أدروب أدروب مالك؟ تهجوج تهجوج تهجوج. جيب اللبن يا محمد. محمد اجري ليش يا اخو عثمان اللي اديك البخران. أحكام الشريعة. أحكام الشريعة. خمسة. واجبون. واجبون. مندوبون. مندوبون. معلمون. معلمون. مكلوفون. مكلوفون. عبار. عبار. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا شافي يا كافي يا شافي يا كافي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا شافي يا كافي يا شافي يا كافي. أهلك وين يا ولدي؟ يا جنى، ما جاكم صبي غريب في بلدكم دي؟ يا ولدي ما تروق دمك، شن الفايدة؟ لا تقولي كديم. يا ربي بحرمة النبي ترجع له صحته وعقله. العقول العقول شالته وفاتت. ما تفوت يا ولدي، يا أول النساء ولا آخر النساء. بنت رفست نعمة بإيدها، شن داير بيها؟ لا يا أول لاك ياك. لا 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 يوم. لا تقولي كذي. اسمعني يا ولدي، الفريق ملام بالنور، فيه هنا الصفراء وفيه هنا الخضراء وفيه هنا خاتفة اللونين وفيه هنا الطويلة
وفي هنا المربوعة. لا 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 لا. وفيهنم كفلا ساد الدرب، وفيهنم شعرا واصي الكوع. اها اعزل البدوره. تعجوج امه جمعت كل الصفات، انا ما ادور غيره. نعم ده بيبقى يا ولدي. انا يمه انا انت مالك؟ انا ولا في حكيه دخول البيت على الاجواد عطيه. انت يا بقة العسل الرويه. انت بريه. انا ولا في جوابه تجيك مضمرة وانت الحجابة. سلام السدرة وين الاندرابة. بلاك اجي المسيخ والناس خرابة. يا ربي بحرمة النبي ترجع لي وصحة وعقل.
تاجوج. ود امي مغامرة، لأنه هناك تجار أغنياء عندهم فلوس يفضلوا أنهم يدخلوا مثلا في شراء بضاعة.